so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight? اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. قبل ما نبداو حبيت نشكركم برشا اللي تابعوا فينا. Vous êtes de plus en plus nombreux, merci. اليوم كالعاده ان اسي جديد 100% في سوق التونسيه. نعرفوا الفيرسيون العاديه نتاعو هو لو كيو 3 ان بتي اس يو في في الجامودي. اليوم باش نجربوا سا فيرسيون سبور بلو ديناميك لو كيو 3 سبورت باك. شنو الفرق مع الكيو 3؟ شنو عنده جديد؟ شنو ما قدراته على الكياس؟ باش نجربوه dans un test drive complet. اما قبل هذا سمر. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe. في أوتو برو الجمعة هذه باش تابعوا روبورتاج على الكوفواتوراج في تونس. في النيوز باش تكتشفوا سيتروين سي 4 جديدة et le grand retour de la Ford Mustang Mach-1. في l'occasion اخترنا لكم زوز سكراب en très bon état, une Ford Fiesta Titanium و مازدا 6 سكاي أكتيف. وما تفلتوش ليسي مع صدر اسكندر اللي جرب الأودي كيو 3 سبورت باك. اليوم باش نبداو لي نيوز بالفيرسيون جديدة متاع الفورد موستانغ ماك 1. تحت الكابو نلقاو موتور V8 5 لتر قوته 480 زيلة وباش يكونوا متوفرين دو بوات دو فيتيس. الأولى ترانسميسيون اوتوماتيك 10 رابور وبوات مانويل جديدة 6 رابور. الفورد موستانغ ماك 1 نلقاو فيها دي زيكيبمون من عند الجي تي 350 و جي تي 500 كيف لي زيشانجور دير و لي كانول ديشابمون. وتوا باش نهزوكم لألمانيا وبالتحديد لسيركوي بيلستربرغ وين سفان بونورت l'ingénieur بوغاتي يقوم بتجارب على البوغاتي شيرون بور سبور اون اديسيون سبيسيال اخف وايروديناميك اكثر من شيرون دو باز اما مش اقوى منها. فيها W16 8 لتر قوته 1500 زيله. البوغاتي شيرون بور سبور موجودين منها 60 كرهبه اكاهو في العالم الكل وسومها بين 10 و 12 مليار توانسه. مازلنا باش نحكيو على البوغاتي اما المره هذه على مونجيلا مزيانه واوريجينال برشا. الماركه الامريكيه جاكوب اند كو اون بارتناريا مع المصنع الفرنسي بوغاتي صنعت ساعه اطلقوا عليها اسم بوغاتي شيرون توربيون وفي وسطها نسخه مصغره من الموتور نتاع البوغاتي والبواتيه. نجموا نشوفوا لو W16 لي 16 بيستون واللي فيلبروكان ونجموا زادا نخدموا الموتور بوطون بوسوار على اليمين. وتوا نخليكم تكتشفوا سيتروين سي 4 جديدة انسبيري شوية من سيتروين جي اس. لا لونيت اريير توصل للكوفر ولي فيتر لاترال يوصلوا حتى للي فو اريير. كوتي استيتيك عندها ستيل خاص بها، سي اون فري برلين كومباكت اما تشبه برشا للي اس يو في. سي 4 باش تكون متوفرة en 3 فيرسيون essence, diesel و 100% électrique.
Le site internet britannique CarWow نظم une drag race بين ماكلارين 720S، فيراري 488 بيستا ولامبورغيني افنتادور اس في. أقوى موتور عند اللامبورغيني 750 زيلة، والفيراري 488 بيستا والماكلارين 720S فيهم 720 زيلة. مع تفاقم مشكلة النقل في تونس ووصولها لطاقات استيعابها القصوى خاصة في أوقات الذروة، اضطر المواطن التونسي للجوء لحلول أخرى منها بما يعرف بالكوفواتوراج، ظاهرة معتمدة في بقية بلدان العالم، وهي تتمثل في اجتماع متنقلين لنفس الوجهة في سيارة واحدة مع تقاسم تكاليف الرحلة. النشاط هذا غير معترف به في تونس وتطبق عليه خطية مالية للسائق بقيمة 700 دينار. فريق توبرو قرر باش يطرح الموضوع هذا على الشارع التونسي. مراش فيها بصدق سلبيات انا عيني ميزاني كي يكفي شوف اللي باش يوصلني سيد قدامي، انا عيني ميزاني كان ارتحت له باش نركب معاه بطبيعتي معناها عادي جدا، مادام فما الاطمئنان مادام ما عندهاش سلبيات. كان فما سلبيات راهم هما يقولوا فلوسنا باش تهرب لك، الناس هذوكم يحسبوها فلوس ما يحسبوهاش سيرفيس، السيستم ما يحسبهاش سيرفيس. انا كمواطن تهمني كسيرفيس، عندي نطلع سي بون اموري واضحه نرتاح، ما عادش نقعد نستنى في الكا، ما عادش نتسبوا نتهم في الكا، نرتاح من مشكل الترونسبور كومان. انت علاش تمنع وتفك كرامته وتزيد تعطيه 700,000 خطيه؟ هذا السؤال اللي يطرح للسيستم. الكوفواتوراج معتمد خاصة من الشباب اللي يلوج على حلول للتنقل تكون أسهل وأسرع وآمنة أكثر. ثم دي زيتود قالوا كونوا التوانسه عندهم تو دو ديساتيسفاكسيون على السيستم دو ترونسبور ان كومان نتاع 87% اي سورتو على الكراء، فهمت؟ معناتها دي تو كبار على برشا، معناتها ديجا ما فماش اوفر، نشوفوا العباد كيفاش قاعده منقزه كيفاش في الكيران، معناتها ولات حاجه مخطره لي براكاج، برشا حاجات اللي خلات التونسي ماهوش عارف كيفاش يتنقل من بوان بوان. زاد نشوفوا في لوتر سبيكت نلقاو كونوا التوانسه اللي عندهم كراهب بيستعملوا ماهوش يستعملوا في كراهبهم بفاسون افيكاس ولا افيسيون. دونك نوصلوا قاعد يدفع في 400,000 في الشهر بريسك، ما بين تشارج ما بين اسونس وكاربورون ومانتونونس. مي او ميم طون نلقاو لو تو دوكوباسيون نتاع لي سياج، معناتها نلقاو كانوا العباد تستعمل ماكس 1 ولا 2 في الكرهبه معناها، فهمت؟ الوغ كو الكراهب مكثرهم تلقاهم فيهم 4 ولا 5 سياج. فما زاد اسبي انفيرونمونتال بالنسبه للكوفواتوراج، اناش نقصوا النوبر نتاع الكراهب في الكياس، وش نقصوا البوليسيون معناها نتاع الكراهب، ونقصوا حتى من الترافيك اللي هو ولا بروبليم كبير خاصه في ولايه تونس. بالنسبه للكوميونيتي في تونس معناها عندنا ان نومبر تري امبورطون بوتونسيال في الكوفواتوراج، يستعملوا معناها لي جروب فيسبوك، والمشكله في لي جروب فيسبوك انه الماتشينغ والتري يكون صعيب ياسر، فيو لو نومبر كبير معناها نتاع لي بوبليكاسيون، معناها ماكش تلقى انت حاجتك به في ديلي معين. إيجابيات الكوفواتوراج كبيرة وترجع بالصالح على المواطن وحتى على الدولة. شنو يقول القانون في الإطار هذا؟ ما عندناش لوا كي ماهوش ممنوع وماهوش قانوني، ما عندناش لوا كي اورغانيز سيد اكتيفيتي. كيما قبل كانوا معناتها لي تاكسي جامعي، قبل كانوا معناتها ما سيت اون اكتيفيتي اللي هي ما عندهاش لوا ينظمها. سي لا ميم شوز بالنسبه للكوفواتوراج اليوم. دونك نجموا نراو معناتها حجم الكوميونيتي اللي ديجا تويكا معناتها في تونس قاعده البراتيك سيت اكتيفيتي. ما عرفش علاش معناتها ديجا فما الهروب من ان نقنوا انت الاكتيفيتي، اور كو سي سامبل معناتها سي لو بارتاج دي فري نتاع الديستانس هذيك اللي باش نمشيو فيها مع بعضنا، باش نمشيو مثلا قداش 20 كيلومتر مع بعضنا، قداش يتكلفوا اسونس، اون فا لو بارتاجي. التكنولوجيات الحديثة عندها دور في النشاط هذا، يسهل ممارستها والتواصل من بين المستعملين. La meilleure solution optimale pour rendre ce service plus efficace ou plus performant, c'est à travers une application ou une plateforme. Elle assure les mises en relation entre les conducteurs et les passagers. Ou d'autre part, c'est un moyen de contrôle de l'activité. Si les paiements ou les mises en relation tirent à travers l'application, donc tout le monde est tout le monde a une base de données et il peut être contrôlable ou gérable et tout. الشباب يطمح لتحسين البنية التحتية في تونس وابتكار حلول مستقبلية تنفع كافة الأطراف، ويتوقع التشجيع خاصة من الدولة. السؤال اللي يطرح للسيستم علاش يخطيك هذا مناش خايف انت بار اكزومبل كوم شوفور نسموه
عندنا دوك الليسن تاعنا اليوم في اوتو برو هو سو تو نوفو Q3 سبورت باك تبع الماركه الالمانيه اودي. نعرفوا الفيرسيون العاديه جربناها وشهر التالي. اليوم سا فيرسيون تري ديناميك هذه اودي انوف بالكهرباء هذه حتى كان نعرفوا لو ستيل دو 4x4 كوبي موجود من 2008 بالبي ام دبليو اكس 6 موجود زاده في الجام اودي بالاودي كيو 8 اما اول مره نلقاو النوع نتاع الكراهب هذا في السيجمون هذا لو سيجمون دي بتي اس يو في ما عندوش دونك ان فري كونكورون ديريكت باش ينافس بلوتو لي بي ام دبليو اكس 2 et Range Rover Evoque. قدام نفس الفاس افون بالطبيعه مع الكيو 3 اما في تونس يجيبوها اكسكلوزيفمون ان فينيسيون اس لاين اس للسبور. عندنا دونك بار شوك مخدوم اكثر بلوز اغريسيف كو الفيرسيون العاديه كيما الديسان تاع الكالندر كحله وغريز يعطيو شخصيه قويه للكيو 3 سبورت باك ويجيبوها توت اوبسيون عندها لي فار فول ليد. هوني الفرق الكبير لا لين دو توا فيونت اي تومبونت اللي تعطي للكيو 3 سبورت باك ان لوك يونيك اي تري سبورتيف اكثر برشا من الكيو 3 العادي اللي حاب روحه فاميليال. لي ديزاينر صنعوا موديل شباب بيان اكيليبري نلقاو ان تري بون اكيليبر ما بين البارتي القداميه والتيلانيه اللي ماشيين مع بعض. كما تشوفوا على جنب الكهرباء الباربريز التيلاني مايل برشا. اس لاين زاده من التالي بالبار شوك الاكستراكتور هذا عندنا سيناتور لومينوز اودي هوني افيك دي كلينيوتون ديناميك وديناميك زاده في الجاباري نتاعو خاطر الكيو 3 سبورت باك اطول من الكيو 3 العادي ب 2 سنتي هكا هو اما سورتو اوتا ب 6 سنتي مش شويه ضيع 3 سنتي في السسبونسيون مصحف الكهرباء اللي هو زاده اوتا 3 سنتي. اودي كيو 3 من الداخل نفس الداخلاني تري تكنولوجيك زاده كيما الجام اودي الكولا لا نوفيل جام A6 A7 et A8 بالاكران هذا 8.8 بوس انترفاس ام ام اي واضح ياسر تكتيل اما تري رياكتيف نلقاو فيه بالطبيعه الابل كار بلاي ولا اندرويد اوتو يعني الانترفاس نتاع التليفون نتاعنا موجوده في الاكران للجي بي اس لي ميساج ولا الموسيقى نتاعنا سي توجور تري براتيك بالطبيعه. قدام السائق عندنا الفيرتوال كوكبيت 10.25 بوس سي تري فيوتوريست. كما قلت لكم اون سول فينيسيون اس لاين من البرا ومن الداخل زاده عندنا ان يونيفير سبور باللي رابل اس على الفولون السوي دو بورت ولا على الكريسي. بالنسبه للبلانش دو بور عندنا اون بلانش دو بور مربعه الكلها اون اونغلو دروا دايره للسائق مزيانه افيك دي انسير اون الومنيوم اون تري بون فينيسيون بالطبيعه كما تعرف تخدمها الماركه الالمانيه اي بوكو دوبسيون منهم توا بانوراميك الكاميرا دو ريكول ان اكليراج دامبونس وين نجموا نختاروا ما بين 3 بالمقارنه مع الكيو 3 عندنا نفس الداخلاني نفس الابيتاكل نفس لومباتمون زاده بالطبيعه نفس الفضاء للساقين. الفرق الوحيد هو هوني السقف كما قلت لكم ماشي يتيح دوك عندنا الكاردو توا اصغر شويه من ان كيو 3 كلاسيك. عندنا هوني زاده حاجه نادره على الكراهب هذم هي لا بانكيت كوليسابل على 15 سنتي والدوسيي انكلينابل. اما الحاجه باهيه رغم الديزاين هذا هو كبر الكفر قد هو بيدو 530 لتر avec une ouverture électrique وبالطبيعه une fermeture électrique هي زاده.